اذا تحب مطعم طيب ورخيص فكمل الفيديو للاخير. اليوم راح نجرب مطعم بالسماوة يقدم اكل طيب بس الاسعار صدمة. تعالوا خلينا نجرب ونقيم الطعم والسعر. طبعا اول وجبة طلبتها منهم البرجر دجاج. طبعا برجر الدجاج بالنسبة لحجمه جدا ممتاز. هاي البرجر شكلها وحجمها جيد وسعرها 2000 دينار بس. احنا ما علينا بالشكل والحجم، علينا بالطعم. وهسه تعالوا نجرب ونقول بسم الله. بالنسبة للبرجر، الدجاج مالته مقرمش والحجم سندويش ممتاز، واهم شيء الصوص موزون. وهسه نجي لمعشوقة الجماهير، الفاهيتا. هذا المطعم يشتغلون الفاهيتا دجاج بطريقة جدا مميزة، بس شوفوا الحجم هاي السندويش وسعرها 2.5 بس. وهسه تعالوا نجرب الطعم. الفاهيتا دجاج واحدة من الاكلات المفضلة، ودائما من اروح لهذا المطعم اطلبها منهم. هاي السندويش صدقني راح تشبعك، وبالنسبة لطعمها جدا قوي، وتتبيلة هاي السندويش جدا واضحة. وهذا الأكل اللي شفتوه والأسعار اللي شفتوها كلها من المطعم الحلبي اللي يصير عنوانهم السماوة، شارع الدفاع المدني، قرب حلويات الحلبي. وآخر شيء أحب أقول إنه هذا المطعم أسعاره جدا ممتازة مقارنة بالجودة.